أنت المدعي توني جورج حنا، جنسية لبنانية، مواليد 7 تشرين الأول 1970. نعم. ساكن بمنطقة فسوح بيروت. نعم. استدعوا المتهم. حضرتك ياسر عبد الله سلامة، مواليد 16 حزيران 1955 بفلسطين المحتلة. نعم. وين ساكن حضرتك؟ مخيم مار الياس. حضرتك بتدعي انه بتاريخ 2 تموز ياسر سلامي سبق، وبعد اسبوع حوالي الساعة 8:30 الصبح ضربك قدام جراجك وكسر لك ضلعين. التهمة اللي موجهة ضدك جدية، يعني هيدا يعتبر اعتداء مع سابق تصور وتصميم. كنت رايح اعتذر له. وليه غيرت فكرك؟ حكى شغلات. مثل شو؟ واللي قلته مش مقبول، هيك بتبلش الحروب. عم بيهددوني، عم بيهددوا عائلتي. وبنتك؟ لأنه قضية حقيقة. أي حقيقة توني؟ أنت شو قلت؟ هول الكلمات سيد ياسر بيقلبوا الموازين. أنت شو قلت؟